حدثت هذه القصة في سوق الفحيحيل في الكويت في عام 2001، حيث قام شخص مجهول بإطلاق النار على شخص كندي وزوجته الفلبينية، وكان الكندي عمره حوالي 38 سنة وزوجته حوالي 36 سنة. وقام هذا الشخص المجهول بإطلاق عليهم 5 طلقات، وقد توفي الرجل الكندي بسبب الطلقات المباشرة في الرأس، وأصيبت زوجته الفلبينية في الكتف وتم نقلها إلى المستشفى. حضر على الفور رجال الأمن والمباحث والأدلة الجنائية وقاموا بتطويق المنطقة ورفع الجثة، وقد اعتقدوا أن استهداف الرجل الكندي يتعلق بنفس قضية استهداف الأجانب، لأن تلك الأحداث كانت في عام 2001. فذهبوا إلى الزوجة الفلبينية في المستشفى وبدأوا التحقيق معها. قالوا لها: من الذي قام بإطلاق النار عليكم؟ قالت أنه يوجد شخص كويتي يرتدي جلابية ولديه لحية، وهو من قام بإطلاق علينا النار، وكان يقول الله أكبر. لذلك استدل رجال الأمن من كلامها أنها عملية قتل ضد الأجانب. وكان المتهم الأول الذي تطابقت عليه جميع الأدلة والمواصفات هو إمام وخطيب مسجد كويتي، بسبب أن له عدة نشاطات في ذلك الوقت في دعم أفغانستان وجمع التبرعات، وكان متشدد في القضية ضد الأجانب، ولهذا السبب قاموا بإلقاء القبض عليه. وبعد أسبوعين من إلقاء القبض عليه قاموا بعرضه على الفلبينية من خلال وضعه بين مجموعة من المتهمين الذين ليس لهم علاقة بالأمر. فقامت الفلبينية باختياره، واعتقدوا حينها أن القضية قد حلت، وقامت وزارة الداخلية الكويتية بالتصريح على أنه تم حل القضية، وتم التحقيق معه مرة ثانية. وبعد 10 أيام من التحقيق معه والأسئلة والاتهامات واعتقاد الناس أنه هو المتهم الرئيسي، قاموا بالإفراج عنه وصرحوا أنه ليس له علاقة بهذه الجريمة، لأنهم اكتشفوا أن هناك متهم جديد وهي الزوجة الفلبينية نفسها. فقد قالوا أن لها شركاء وجميعهم يعملون في منطقة فونتاس في مقاطعة الأحمدي، ومنهم من يعمل بالمجمعات السكنية، وكانت تتفق معهم على قتل زوجها من أجل أن تستفيد من بوليصة التأمين على الحياة. وقد اكتشفوا أنها قد قامت بعمل بوليصة التأمين على الحياة في كندا بقيمة 10,000 دولار، لذلك هي تريد إثبات وفاته في الكويت لكي عندما تذهب لكندا تتمكن من أخذ بوليصة التأمين على الحياة. لذلك قالوا إن المرأة الفلبينية هي التي تسببت في قتل زوجها بالتأكيد، واستجوبوها ولم يعثروا على أي دليل ضدها. بحثوا عن المتهمين من شركائها واكتشفوا أنهم 5 أشخاص، وهي السادسة والمتهم السابع خارج الكويت. وعندما بدأوا في البحث عن الشخص السابع عثروا عليه داخل السعودية، فأبلغوا السلطات السعودية وألقوا القبض عليه. وقالت السلطات السعودية لهم: عندما تثبت اتهاماته بالجريمة سنرسله إليكم. قالوا لهم: حسنا. وبدأت التحقيقات معهم، وكان يوجد فيهم متهم رئيسي والبقية من المشاركين الذين ساعدوه. ثم أعلنت وزارة الداخلية مرة أخرى أنه تم حل قضية وفاة الكندي، وأن القاتل هو شخص فلبيني وقد تعاون مع زوجة المقتول، وأن المتهمين هم 5 أشخاص بدون المتهم الرئيسي، وأحد المتهمين ما زال مقبوض عليه في السعودية، وسوف تقوم السلطات السعودية بتسليمه لنا. وحكم على المتهم الرئيسي بالسجن مدى الحياة في المحاكمة الأولى. وفي الاستئناف حدثت الصدمة، حيث اتضح أن المتهم الرئيسي الفلبيني بريء، وأن زوجة القتيل كذلك بريئة. فصدر حكم الاستئناف بتبرئة المتهمين، وأيد كذلك حكم التمييز، وقاموا بالإفراج عنهم. وقد تمت تبرئة الفلبيني لأن سلاح القاتل لم يتم العثور عليه، واستندت براءته على عدم اكتفاء الأدلة. فأصبحت الناس لم تعد تفهم ما يحدث، فالقاتل ليس الإمام الكويتي وليس الفلبينية بقصة التأمين على
على الحياة إذا من قام بقتل الكندي، فتم تقييد القضية ضد مجهول، وإلى يومنا هذا لم يعرفوا من هو القاتل الحقيقي، ولم يتم العثور على سلاح الجريمة إلى اليوم. وفي عام 2006 رجعت الزوجة الفلبينية ورفعت قضية على وزارة الداخلية وعلى دولة الكويت لكي تأخذ دية زوجها مبلغ 10,000 دينار. فهذه هي جريمة القتل الوحيدة التي حدثت في الكويت، ولم يتمكنوا من التعرف على الجاني، فالجريمة هي جريمة قتل ولكن الفاعل فيها مجهول. ومع ذلك فإنه يوجد العديد من المتهمين في القصة، فمن تعتقدون أنه هو القاتل الحقيقي بالفعل؟ شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.